السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عاودنا اليوم فيديو تاع 2023. هذا درتو نديرو ال groupe تاع كناري jaspe. كاين واحد الاشخاص يوم يقول لك الفروخه يموتوا لك في سخانه كيما هادي. اليوم رانا 11 جويليا، راهي سخانه اليوم تتقب، اليوم والبارح سخانه تتقب. انا الفروخه اليوم البارح فقصولي، والبارح مقانن وعايشين هنا برا في البالكون، سخانه كاع تضرب فيهم في النهار. ها المقنين هذا غطيته باش ما تقيسوش السمس directement. شوف راهي 5:30، راه مازالو حال فمو. هذا هو باباهم هكذا. وعندي فروخه راهم هنايا، راهم لي كامل داخل، ثلاثة فروخة راهم عايشين normal ولا باس عليهم. هادو ما نقولوا كبار، راهم حملوا سخانة ورانا عندهم 17 يوم ولا 16 يوم تقريبا. كاين ثلاثة مقانن، هادو ما رباتهم كنارية هكذا. والفروخة راهم هنايا، راهم الداخل. هذا وين وكلتهم، هاوليك يماهم راهي معاهم. هذا وين وكلتهم شوية، دوك نسيي نجبدها وتشوفوا الفروخة بعينيكم كيفاش راهم عايشين normal. درجة الحرارة تاع 43 ولا ما على باليش شحال اليوم، ولا 50 درجة. كاين اللي يقول لك 50، كاين اللي يقول لك 45، ما على بالناش، واحد ما على بالو. والمقانن انايا نبدا في افريل نكوبلي تقريبا، خاطرش نربيهم برا هنا في البالكون، ما نقدرش نربيهم داخل الدار، الله غالب ما كاش كيفاش. مربيهم هنا في البالكون عام و12 شهر، صيف وشتاء قاعدين هنايا ما ندخلهمش. المقانن راهم هنايا. ها كاين ثلاثة فروخ راهم داخل العش هذا. هاي يماهم راهي هنايا، مانيش حاب نجبدها، هادي صامطة شوية لازم تجبدها بيدك. ارواحي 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 ارواحي، هاكا روح روح. راني هكذا دوك نوريكم فروخة منا rapidement قبل ما تجي مسعودة ديرنا حل حالة زعف. اذا راهي تشوف فيها à travers، هاي اللي كتشوف فيها à travers ما جبهاش حالي ولات للعش ما صابتهمش. والفروخة هام ليك، هذا وين وكلتهم، هايا هذا وين وكلتهم، راهم راقدين. هامليك هاوليك واحد، راهم شبعانين كلاو مليح. هذا زاد كلا على يماه باين راه تنفخ، هذا يماه زاد وكلاتو. هادو اللي وكلتهم انا شويه، هاوليك كاين ثلاثه راهم هنايا هكذا يا جماعه. واللي يقولك سخانه ما يولدوش، نقول لك حاجه، المخانين يحبوا سخانه باش يولدوا، يولدوا في سخانه خير من يولدوا في الشتاء، خير من يولدوا في الشتاء هكذا. افريل منا افريل وكذا يبداو يسخنوا، يبداو. هاوليك la PAC تاعي تاع الجمعيه تاع لاوغا اللي درتهم هنا، ان شاء الله من بعد نديرهم هنا ان شاء الله غدوه ولا هكذا جماعه. والسلام عليكم وسمحوا لنا على الازعاج.